Yo, هذه سمعنا normalement la vidéo كانت راح تكون على l'entraînement ولا des exercices، mais لقيت بلي هذا sujet مهم وسقساوني عليه، وانا personnellement عانيت منه، اللي هو ال manque تاع motivation. يعني ماكش حاب لا t'entraîner لا تاكل مليح. انا صرات لي مور العيد ما كنت حاب لا n'entraîner لا ناكل مليح، c'est normal، حنايا عباد. Donc اليوم فيديو كيفاش ترجع l'entraînement بعد break كبير، والله عندك وقت بزاف حبست، كيفاش تعاود تجيب la motivation هذيك. لازم دير في بالك بلي رانا عباد، والانسان c'est normal يغلط، soit في الماكلة soit في l'entraînement، c'est normal تفشل ويكونوا كاينين ايامات وين ما تكون حاب ni diète ni entraînement. وهنايا ال problème كنت تقعد في هذيك الجهة اللي ما راكش حابها في الصح راح تبقى فيها. Alors لازمك تحرك روحك وتفطن، parce que هذاك العبد ماشي انت. انا personnellement راحت لي même l'envie تاع l'entraînement، يعني نقول ايه علاش n'entraîner اليوم، vu que même الماكلة هردتها، قال لي غدوه نبداو خلاص. لازم هنا اللي لازم تفطن كلش. هنا ماشي ال corps تاعك اللي تعبان ولا انت فشلان ولا c'est que هنا كرهت من la routine اللي كنت فيها و ça arrive، vu que حنا عباد وتصرانا كاين واحد la flamme فينا هنايا الداخل، يعني كيما يقولوا نار هكا خفيفة شاد. هذه la flamme des fois مع الوقت c'est normal ماشي تطفى، تنقص، c'est normal parce que هاني نعاود حنا عباد. La flamme هذيك ما لازمش تخليها تطفى، parce que الا طفات c'est bon تكون انت واش راك دير هنا في هذه اللحظة. لازم tu te forces ودير حاجة فوق قلبك، نوض تفطن، c'est maintenant وين تبدا. Donc هادو quelques points انا يساعدوني كي نكون في هذاك l'état تاع ال moral. Point الاول، نوض دير une séance تاع entraînement ليش فيها 30 minutes. Le but من هذه la séance ماشي باه تبني بها ال corps تاعك، لا لا، juste باه تعاود ترجع l'envie هذيك، la flamme هذيك تعاود تشعلها. Deuxième chose، c'est pas la peine تحسب les calories تاعك في هذوك الايامات الاولين، parce que ça servira à rien. الا هاتها ماكله من قبل غير ما كان لا تحسب وتبدا دير حساب في روحك ولازم ونخلف هاك و bla bla، non، اقلب الورقة وابدا صفحة جديدة. هذا ما كان، il faut juste que تفطن وتنوض وتحبس تخمام هذاك négatif. Troisième point، ما تنساش بلي تنوض دير des pompes ولا تجري 5 دقائق ولا تطلع دروج وتهبط، هذوك خير من تقعد قاعد كيما راك. C'est que هذوك les petits mouvements اللي يديرهم اللي تحقرهم تقول ما عندهم ما يديروا des pompes واش راح يديروا، هذوك c'est pour le moral ماشي باش تبني بيهم. ال but تاعك c'est تفطن وتخرج من هذه الحالة، c'est tout. Quatrième chose، c'est vrai ال physique اللي كان عندك تقول راح لي c'est bon خلاص، mais راح تجيبو في شهر في شهرين في سمانه، المهم هكا راح تجيبو خير من تقعد كيما راك هنا. Alors ما تحكاش تقول ايه بكري وكنت وكان فيا، ولا السمانه اللي فاتت كنت وكان فيا، راح تعاود تrécupérer واش كان عندك. المهم لازم تبدا، parce que كل ما تبداش راح تقعد كيما راك. الا حبست عندك سمانه معليش، تبدا اليوم خير من تبدا غدوه. ودير في بالك باللي ماكش انت هذا اللي يخمم négatif وانا bla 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 وحيتها déjà وعلاش واللي déjà فزتها ماكله و c'est pas la peine وكيفاش راح نرجع. عندك des buts، عندك goals حاب تلحقهم، c'est tout. La dernière chose، هذه الحاجة ساعدتني بزاف personnellement وهي ال cardio. يعني des fois تكون dégoûté ماكش حاب تروح تجري وتشوف روحك وتقول ومازال كاين قرا و bla bla bla، mais ال cardio عاوني بزاف، surtout كي تروح تجري برا ولا تجري في tapis. دير في بالك بلي تجري 10 minutes خير ما تجريش كامل. Don't give up، اليوم تمشي خطوة كان ما تمشيش كامل تقعد في بلاصة، دير des pompes خير ما ديرش كامل. كاين واحد قال when you're going through hell keep going، يعني كي راك فايت في بلاصة ماشي مليحة كمل امشي، ماشي تحبس فيها، parce que كي تحبس فيها c'est bon خلاص déjà البلاصة ماشي مليحة، علاه تحبس فيها؟ تكون فايت منها فوت فوت وفوت وخرج منها وخلاص. وصلنا la fin تاع الفيديو. En tout cas ما تنساوش abonnez في la chaîne تاع يوتيوب، ça fera plaisir وهكا تشجعوني باه نزيد les vidéos. كيما toujours نقول لكم ادخلوا la chaîne يوتيوب abonnez ça fera plaisir. ما تنساوش راني ندير les vidéos chaque semaine في يوتيوب هذا الصيف، alors abonnez هكذا ما تراطيو والو. هذه la vidéo جاتني l'idée منها parce que personnellement عانيت من العيد لهنايا، جاتني صعيبة. اذا عجبتكم هذا style تاع la vidéo، عندي صاحب يخدم des vidéos super يهضروا على هاد العفايس كيما هكذا، كيفاش المخ يخدم، كيفاش التفكير هذا ال négatif هذا كيفاش يجي. Le lien راه في la description تاعي. هيا ما تنساوش تلاقاو السمانه الجاية في يوتيوب، alors abonnez. Boum.